وكما العادة كتبت كلشي في ال iPad باش ما ننسى حتى شي حاجه. ثاني حاجة هي كنصاوب روتينات اللي سهلة باش تسهل عليا حياتي. مثلا في الاول ملي كنبدا واحد القضيه، ملي كتكون مثلا خدامه اولا ملي كتكوني كتقراي، انا مثلا ملي كنت كنقرا، نهضر لكم على la routine اللي كنت كندير. كنت كنقرا تقريبا كاع الايام، عندي 5 ساعات في النهار، donc 5 ديال الساعات في النهار كان، وعندي ساعه ديال الطريق، donc واحد 7 ساعات كتمشي ليا في نهاري، اما في الصباح يا اما في العشيه. الايامات اللي كان عندي الصباح خاوي كنت كنمشي كنت كنقرا la couture وكنت كندير الرياضه. ما عرفتش ملي كان عندي الجهد، كنت كندير الرياضة على الاقل بعض المرات في la semaine. وكان عندي نهار السبت، هذاك واحد النهار sacré، كنمشي بيه الحمام، كنتهلا فيه في راسي، كندير داكشي اللي باغا، donc كندير كاع داكشي اللي زوين. ونهار الحد كنخرج ولا كنرتاح ولا. donc هذا كان واحد la routine اللي مناسبني كأنا بنت وعايشة في دارنا وما كنديرش بزاف ديال les tâches. مثلا من تزوجت وليت كندير واحد الايامات اللي كندير فيهم les tâches ménagères، واحد الايامات اللي كناخذ فيهم everything، shower ديالي ولا نمشي للحمام ولا ايا كان، donc واحد الايامات اللي كنقدر ندير فيهم الرياضه. donc داكشي كامل كديريه على حسب الجدول ديالك، كتحاولي انك تقسمي، والروتين خصو يكون ساهل. خصنا نديرو شي حاجة اللي تسهل علينا الحياه. مثلا انا واقفه كنطيب جوج ديال les repas باش كنقص على راسي الوقت. يعني كندير شي حويجات اللي كيسهلوا علينا العيالات، ما نبقاوش نبغيو لا خصني ندير الماكلة كاملة طريه، لا خصني نمشي، الا بغيت ندير واحد الحاجة نديرها متقونه ولا ما نديرهاش. لا، المهم نديرها، المهم نتحرك. ثلاثة، والعادة الثالثة واللي مهمة هي بزاف، هي كنحيد الحوايج اللي كياكلوا ليا الوقت. انا واحد الانسانة اللي كان التليفون تياكل ليا بزاف ديال الوقت صراحه، الحوايج والناس. كاينين شي ناس عاوتاني كياكلوا لك الوقت و l'énergie ديالك فابور، بلا تيضيعوا لك غير الوقت. شي صحابات مثلا toxiques، شي ناس كتعرفيهم toxiques، شي حوايج مثلا فحال التليفون كنبقاو شادينو. الصراحة ملي كتجي من الخدمة مثلا كتكوني عيانه وما فيك اللي ديري حتى شي حاجه، ولكن الا نضتي ديك الساعات، بدلتي حويجاتك، طويتيهم، حيدتي démaquillيتي وجهك، غسلتي وجهك ب gel nettoyant، مشيتي صابتي لك شي حاجة تاكليها، جمعتي البليصه ديالك بالزربه، كتلقاي راسك هادشي كامل درتي في واحد الساعه، ساعة ونص، وما خداتش لك كاع الوقت. au même temps حسيتي براسك درتي شي حاجة لراسك. ملي كنبقاو شادين التليفون بالسوايع كيضيع علينا الوقت، ما كنديرو حتى شي حاجه. انا جالسة في التليفون وانا تنفكر شنو باغا ندير، يعني عقلي مع حاجة اخرى et en même temps ما تنديرش داكشي اللي انا باغاه. donc علاش لا نحاولوا اننا نعاونوا راسنا شويه، والوقت اللي كيكون عندنا نقدروا نديروا واحد الحاجات، نقدروا نحاولوا نforcيو على راسنا. غير بداي، غير منين تجي من الخدمة ديري واحد la routine كيما قلت لك، démaquiller وجهك، دوشي بالزربه، لبسي بيجامتك نقيقيه، ديري رويحه زوينة في الدار، حسي براسك نتيا مرا، كلي شي حاجة زوينه.